السلام عليكم يا جماعة الخير، ويلا نبدأ حلقتنا اليوم من ليالي الأبطال. الجولة الثانية من دوري أبطال أوروبا كانت مليانة إثارة، أحداث خرافية ومفاجآت ما كانت على البال. الفرق الكبيرة بحاول تثبت وجودها بدري. ويلا نبدأ حلقتنا اليوم ونرجع مع بعض لأبرز ملخصات مباريات الجولة. ملخص مباراة ريال مدريد وكيرات الماتي 5-0 بدوري الأبطال. المباراة بدأت بضغط من كيرات، لكن مدريد مسك اللعب سريع. مبابي افتتح التسجيل بدقيقة 25 من ركلة جزاء، وبعدها رجع الشوط الأول خلص 1-0. بالشوط الثاني مبابي انفرد وسجل الثاني بالدقيقة 52، وبعدها بالدقيقة 74 حط الثالث بتسديدة قوية وسجل هاتريك. كامافينجا أضاف الرابعة برأسية بالدقيقة 83. بآخر الهجمات إبراهيم دياز ختمها بهدف خامس بالدقيقة 90+3. النتيجة النهائية ريال مدريد 5-0 كيرات الماتي. أبرز نجم كيريان مبابي هاتريك زائد مساهمة كبيرة بالهجوم. أتلتيكو مدريد دك أينتراخت فرانكفورت ب5 أهداف مقابل هدف في دور الأبطال. راسبادوري سجل الهدف الأول بدري دقيقة 4. روبن لونورنان ضاعف النتيجة دقيقة 29. قبل نهاية الشوط الأول جريزمان زادها ثالث 45+1. فرانكفورت قلصوا الفارق عن طريق بوركارت 57. بس جوليانو سيميوني رجع الهيمنة وسجل الرابع. بعدها الفاريز ختمها بخامس من بلنتي 82. النتيجة النهائية أتلتيكو مدريد 5-1 فرانكفورت. أتلتيكو حصد 3 نقاط واستقر بالمركز 13، وفرانكفورت ثامن بنفس الرصيد. ملخصاً موجزاً للمباراة بين أرسنال 2-0 أولمبياكوس. النتيجة: أرسنال 2-0 أولمبياكوس. الأهداف: غابرييل مارتينالي دقيقة 12، بوكايو ساكا دقيقة 90+2. أرسنال واصل عروضه القوية وحقق انتصاره الثالث على التوالي في مختلف البطولات. رفع رصيده إلى 6 نقاط في صدارة مجموعته بعد فوزه الأول على أتلتيكو بلباو 2-0. أولمبياكوس تجمد عند نقطة واحدة بعد تعادله السابق مع بافوس القبرصي 0-0. إنتر ميلان اكتسح سلافيا براغ 3-0 في دوري الأبطال. لوتارو مارتينيز افتتح التسجيل بالدقيقة 30. بعدها ب4 دقائق دومفريز ضاعف النتيجة 34. بالشوط الثاني لوتارو رجع وسجل الثالث 65. النتيجة النهائية إنتر ميلان 3-0 سلافيا براغ. بايرن ميونخ مسح بافوس بخماسية 5-1 في دوري الأبطال. هاري كين افتتح التسجيل 15 ورجع ضعفها غوريرو 20. كين رجع وسجل الثاني إله والثالث للفريق 34. جاكسون أضاف الرابع 41. بافوس قلص النتيجة بهدف وحيد قبل نهاية الشوط الأول 45. بالشوط الثاني مايكل أوليسي ختمها بالخامس 68. النتيجة النهائية بايرن ميونخ 5-1 بافوس. مباراة برشلونة وباريس سان جيرمان بدوري الأبطال كانت نارية، انتهت 2-1 لباريس. برشلونة سجل أول عن طريق فيران توريس بالدقيقة 20 بعد أسيست من راشفورد. باريس رجع بالتعادل بالدقيقة 40 عن طريق مايولو، وفي آخر لحظة بالدقيقة 90 باريس خطف الفوز بهدف قاتل. ملخص مباراة بوروسيا دورتموند في أتلتيك بلباو 4-1. المواجهة كانت يوم الأربعاء 1 أكتوبر 2025 على ملعب سيجنال إيدونا بارك بدوري أبطال أوروبا. الأهداف: دورتموند دانيال سيفنسن 28، كارني تشوكوي ميكا 50، سيرهو جيراسي 82، وجوليان براندت 90+1. بلباو جوركا بوروزيتا 61. أحداث المباراة: دورتموند دخل المباراة قوي وسجل أول هدف بالشوط الأول. بداية الثاني عزز النتيجة بهدف تاني، لكن بلباو قلص الفارق بهدف وحاول يرجع. ومع نهاية المباراة دورتموند حسمها بثنائية متأخرة وخلاها 4-1. الوضع: دورتموند رفع رصيده ل4 نقاط، وبلباو لسه بدون نقاط بعد خسارته الثانية. تشيلسي فاز على بنفيكا 1-0 في دوري الأبطال. الشوط الأول كان حماسي، تشيلسي مسيطر على اللعب وبنفيكا اعتمد على المرتدات. بالدقيقة 18 لاعب بنفيكا ريتشارد ريوس سجل بالغلط في مرماه وأهدى الهدف لتشيلسي.
بنفيكا حاول يرد بس هجماتهم كانت ضعيفة وما فيها خطورة. الشوط الثاني البلوز واصلوا سيطرتهم وبنفيكا ما قدر يسوي شي يذكر. النتيجة النهائية تشيلسي 1-0 بنفيكا. ملخص مباراة فياريال 2-2 يوفنتوس دور الأبطال. المباراة انتهت تعادل مثير بين فياريال ويوفنتوس. فياريال سجل أول هدف بدقيقة 18 عن طريق ميكوتا جيلي. يوفنتوس قلب النتيجة بهدفين سريعين، فاتي بدقيقة 49 وكونسيساو بدقيقة 56. آخر الدقائق فيغا خطف التعادل لفياريال بدقيقة 90. الوضع: يوفنتوس عنده نقطتين بعد تعادل ثاني، الأول كان 4-4 مع دورتموند. فياريال جاب أول نقطة له بعد خسارته من توتنهام 1-0. ليفربول خسر من غلطاسراي 1-0 في دوري الأبطال. الهدف الوحيد سجله أوسيمين من بلانتي بالدقيقة 16. ليفربول حاول يرجع للمباراة وضغط كتير حتى جاته بلانتي بالدقيقة 88، بس الحكم لغاه بعد مراجعة الفار. اللقاء انتهى بفوز غلطاسراي وحصد 3 نقاط مهمة. النتيجة النهائية ليفربول 0-1 غلطاسراي. مباراة مانشستر سيتي وموناكو بدوري الأبطال انتهت 2-2. هالاند سجل هدف أول لسيتي بدقيقة 15 وبعدها ب3 دقايق موناكو رجع بالتعادل عن طريق تيزيه. قبل نهاية الشوط الأول هالاند ضعف النتيجة وسجل الثاني برأسية. بالشوط الثاني صارت تغييرات كتيرة من الفريقين، وقبل النهاية موناكو حصل على بلنتي بعد مراجعة الفار، وإريك داير سجل هدف التعادل بدقيقة 90. المباراة انتهت بالتعادل الإيجابي 2-2. ملخص مباراة نابولي 2-1 سبورتينغ لشبونة دوري الأبطال. المباراة كانت على ملعب دييغو مارادونا قدام حوالي 47 ألف متفرج. الأهداف: دقيقة 36 دي بروين مرر كرة لهوغلاند واللاعب سجل الهدف الأول لنابولي. دقيقة 62 سبورتينغ رجع النتيجة بالتعادل عن طريق لويس سواريز من بلنتي. دقيقة 79 هوغلاند رجع التقدم لنابولي برأسية حلوة من عرضية دي بروين. في آخر اللحظات سبورتينغ كان ممكن يتعادل، بس حارس نابولي اتصدى لتسديدة خطيرة وحافظ على الفوز. الخلاصة: دي بروين وهوغلاند كانوا الثنائي الأخطر. سبورتينغ ضغط بالشوط الثاني بس ما استغل الفرص. نابولي خطف أول 3 نقاط بدور الأبطال.